عايزين تسمعوا ايه يا جدعان؟ تركي يعني تركي يا عم. تركي يا عم. برجلو شمبليات سردي بنا من قلبي بسنة ما إن قلبي زمن قلبي مبوسكي ببندن وزاي قلت اندردمي بتسرجي مديه مالد بتشكولي مدد سون شاري ومشكو مزاي. اي خدمه. طبعا بشكركم على الفيديو اللي طلعتوه ترند المره اللي فاتت اللي غنيت فيه تركي. اتمنى الفيديو ده تتفرجوا عليه للاخر وتعملوا حركه اكسبلور وتطلعوا الفيديو ده ترند. اغني تركي بس بطريقتي. ارامم ترارارارارا ارامم ترارارارارا ارامم صربم للدهاي البرسام بي الله شكمز تتهجر صباها كده. اتفرجوا على الروح الرياضية. شعركم معروف غويلة الدوري ماضي في الجزيرة وانا على وضعي مدى الحياة فاهمين يا بتوع البليلة. اسرع نادي في الكل يلبس مش بعتوش افيان من بيراميدز. لو كنا احنا بتوع بليلة يبقى انتوا تسرحوا بترميز. الزمالك فوق الجميع. الزمالك طبعا اشوف ماشي. هنشوف الناس الزملكاويه اللي هتعمل اكسبرول وهتعمل لايك، والزملكاوي يكتب في الكومنت زملكاوي والاهلاوي يكتب في الكومنتات اهلي نمبر 1. والله حزين. إيه؟ مش ده بتنهاد الاكس لا بتاعتك؟ مش هي. هلا والله اعملي من حياتي استبعاد يلا بره مش عايزك انت تاني يا نهاد. امك دي والشبومه عايزه طلقه من الحكومه تجيب اجلها موتي يمو نهاد موتي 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 يمو نهاد موتي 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 يمو نهاد. يا جدعان اسمعوا اغنيه موجوع قلبي بس بطريقه العبد لله. يلا بينا يا جدعان. يلا.